عليكم البنات، كي دايرين؟ شوفوا، ما تقولوش ها هي homme femme، خاطر راهم لاموني وقالوا لي راكي غير les filles les filles les filles les filles. الله غالب، je suis une femme، ندافع على les femmes. جبت لكم موضوع اليوم على la chance، الحظ، الزهر والميمون. البنات، على بالكم بلي la chance، الزهر عنده passeport احمر يفواياجي معاك partout، وين تروحي يلحقك، surtout la mauvaise chance. خطبني الاول ما نعرفوش، غير قالوا ليه عليا. مين شته، تخيلوا البنات، هذه هي الكرش، فؤاد سابقه سابقاتو كرشو، تمشي هي عادي لحقها، les cernes aubergine حتى لهنا، الفم مطرطقه فيه بومبا. طحتو قاسو عليا الماء، بطلت. جاني ال deuxième ثاني ما نعرفوش كاع، ما نعرفهمش، غير شافتني غير اختو في الحمام الدابزه الماء سخون عجبتها، قالت لي انت يا فارس احلام اخويا. جاو خطبوا على بركة الله، باش تعرفوا بلي la chance ça existe. نهار الفاتحة يا البنات، تخيلوا اللوطو اللي جايبه الدفوع، الطوموبيل اللي جايبه الدفوع والطوموبيل اللي جايبه العريس دخلوا مع بعضياتهم. شوية ونسمع oui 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 l'ambulance. فهمت الموضوع، قلعت la robe بال survêt، ضربت training وخرجت. l'ambulance تجري وانا موراها. l'ambulance oui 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 oui، غير هاك الراجل في اللعب، لازم نقلع شهادة العزوبة من la mairie. او لالياتي كاع يحطوا في الخدمة fiche familiale، غير انا célibataire، وليت نحشم نروح نجددها في la mairie. لحقته l'ambulance ديته وانا نجري طال السبيطار. من دخلت عليه في السبيطار صون داوه الانعاش. دخلت عليه في الانعاش، قلت له s'il te plaît قلع عليه غير شهادة العزوبه وموت، لا بغى عقد وموت، c'est pas grave. شاف معايا وانتقل الى رحمه الله، ما عليناش. جاني troisième جاني من la nouvelle génération. قال لي اختي انا ما نقدرش نتزوج بك بلا ما نتعرفوا، اللي كنت نتعرف عليك. قلت انا ماشي مشكل، كاع البنات راهم يتعرفوا. قال لي نروحوا la côte. رحت معاه la côte، جاب لي panaché، ايا وقعد هو يشوف فيا وانا نشوف فيه، هو يشوف فيا وانا نشوف فيه، هو يشوف فيا وانا نشوف فيه. واحد شوية الراجل يزعم وقال لي اعطيني bisou. عرفتها la côte panaché ضروري ال bisou. قلت له السي محمد نعطيك bisou، هذاك نعطيه bisou، هذاك نعطيه bisou، نقعد انا غير نبزبز. عطيناكم bisou مانا في خير، ما عطيناكم مانا في خير، عطيناكم bisou قلتو ما تبقاش بنت فاميليا، ما عطيناكمش تقولوا معقدين. كي درنا ما سلكنا معاكم. بطلت ورانا قاعدين نقال. راكم تشوفوا la chance، باش تامنوني باللي عنده passeport احمر ويلحقك وين تروحي.